إخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من سلسلة دروس جيري فوتر كونت جيميل. إذا اليوم غادي نشوفوا جوج الأشياء إن شاء الله. غادي نشوفوا الحاجة الأولى هي كيفاش نبدلو لو تيم ديالنا، لو تيم اللي عندنا هنايا. دونك غادي ندخلو هنايا لي بارامتر. دونك غادي نقلبو على لا بارتي تيم. دونك هنايا غادي نمشيو لفوار تو لي بارامتر وغنمشيو هنايا التيم موديل. دونك تيم. دونك بالنسبه لنا التيم غادي نديرو ديفينير ان تيم ونعزلو لو تيم اللي بغينا هنايا، سواء بغينا تيم فيه دي فوتو مثلا، ولا بغينا دي تيم اوني، يعني ها هما الالوان اللي عندنا. بغينا نشارجيو دوطخ فوتو، ممكن نشارجيو دوطخ فوتو، نجيبو دي فوتو من لا بيبليوتيك ونديرو كوم تيم. دونك مثلا الا خدينا هذا، دونك حنا نشوفوا كيفاش غادي يعطينا. هو بدلنا لو تيم ديال لي تيم. دونك مثلا غادي ناخذ انا شي تيم باغ اكزومبل بحال هكا، وغادي نخليه وغادي ندير اونغيستري. دونك هذه من جهه. دونك نرجع لا بواط دو ريسبسيون ديالي. دونك من جهه ثانيه، اليوم غادي نشوفوا ان شاء الله كيفاش نكريو ان جروب دو كونتاكت. مثلا الا كان عندي انني تنصيفط تندير لونفوا دو ميساج ا بليزيور بيرسون ا شاك فوا. مثلا عندي واحد 3 بيرسون ولا 4 تنصيفط لهم ميساج، ممكن نكري بهم ان جروب دو كونتاكت. مثلا باغ اكزومبل ندير لو نون ديالي باغ اكزومبل، نزيد شي جيميل واحد اخر باغ اكزومبل بحال هذا، وندير اوبجي. نجي لهنايا، الى عقلتو كنا درنا ان موديل ديال لونفوا، نديرو ها هو الموديل ديالي باغ اكزومبل بلان داكسي. دونك غنجي لهنايا اون فوا كتبت لي زيميل ديالي باغ اكزومبل، هنا نكمل، هنا ندير بوين كوم. دونك هكا. دونك اون فوا دخلت هاد لي نو هنا، غنجي نكليكي على هذا هادي. دونك ملي غنكليكي على هذا غادي يعطيوني هاد السميات هادو، هاد لي دو نون هنايا. ممكن ندير لهم ان ليبيلي، يعني نكري لهم واحد الليبيلي معين. ممكن ندخلهم في لي كونتاكت ديالي. دونك هنايا مثلا الليبيلي ديالي ممكن ندير كري ان ليبيلي باغ اكزومبل ونسميهم سوسيتي باغ اكزومبل، وندير اونغيستري وندير انسيري. دونك ها هما. دونك دابا الا درت لونفوا اللي انا دايرو هنايا، دونك ها هما لي كونتاكت اللي داير جيري لي ليبيلي مي كونتاكت، غندير سوسيتي هما هادو. دونك ها سوسيتي وندير انسيرسيون. دونك بحال هكا، ونقاد الميساج ديالي ونصيفطو. دونك نعاود الموديل ديالي باغ اكزومبل من هنا، ندير موديل بلان داكسي ونصيفط الميساج ديالي. دونك هذه هي الطريقه باش نكري ان جروب ديال دو ميساجري، جروب ديال دو بيرسون. وشكرا جزيلا على المتابعه، والى اللقاء في الدرس المقبل ان شاء الله.